السلام عليكم. اليوم جيت باش نشكر جميع الناس اللي واقفين معايا واللي داعميني، والناس اللي استقبلوني استقبال الخيالي في المطار كنشكرهم، الناس اللي جاو من مدن اخرين وجاو عندي حتى للدار. كيقولوا باللي انا غبرت، انا ما غبرتش، انا كل نهار كنستقبل الناس في داري وبين اهلي والناس كاع اللي ما كيحالفهمش الحظ باش يشوفوني كيخلوا النمرة ديالهم، تنعيط لهم وتنتواصل معاهم وتيجوا عندي. وباش نبقى متواصل مع الناس دزت في جوج ديال الراديوات، وديما تلوح الفيديوهات، وانا فرحان بكم وكنشكر جميع الناس اللي وقفوا معايا، وجميع الجيوش ديالي والجمهور ديالي من المحيط الخليج والمغرب العربي اكيد والجاليه وكل شيء كل شيء كل شيء. اليوم محضر لكم واحد المفاجاة، مستقبل واحد البنت اللي دعمتني ووقفات مع ولد بلادها وحباتني وحبات الموهبة ديالي. كنرحب باختي نهيله اللي اليوم جات عندي بيني وبين الاهل ديالي والاصدقاء ديالي، وانا كنرحب بها وتنشكرها بزاف، تنشكرها على الدعم ديالها وكنشكر جميع الناس، وكنشكرك نهيله على كل شيء وعلى الوقفة ديالك وجميع الناس. وهادي هادو هما ولاد البلاد كيوقفوا معنا، وتحية لجميع البنات المغربيات والدراري المغاربة، وكنبغيكم بزاف. الله يجعل شي بركة.